الحافلة هذه تاع الحابسيه. ومن بعد الجزائر غلطه. هذه الحافلة اللي لفتت انتباهي تكون حافلة لنقل اللاعبين من وإلى الملاعب، من الفنادق الملاعب، ونقل اللاعبين اللي جو راح يشاركوا في الشارع. إذا كان بالفعل هذه الحافلة، إذا كان بالفعل خبر موجود في الكثير من المواقع. إيه هم بعد نقول لهم يا جماعة اتقوا الله وما تبادوش، هذو لاعبين ماهمش محابسية، لأنه الحافلة هذه تاع الحابسية. ومن بعد الجزائر غلطة. الحافلة هذه راهي blindée تاع محابسية، هذه راهي مضادة للرصاص ومضادة حتى للحجارة يعني مضادة للتكسير، الزجاج تاعها مغطي. ماهوش مسألة هذه يناقشوها عامة الناس ولا يناقشوها الرويبضة ولا، خاصة الآن في ظل هذه التكنولوجيا تاع الأقمار الصناعية والثورة هذه تاع الاتصالات، مسألة الأقمار تاع التجسس. إذا هذه الحافلة راهي لنقل المساجين. لازم نفرقوا ما بين المساجين محابسية وما بين لاعبين، تبارك راح يجيبونا لاعبين. المجال الإقليم تاع البلاد تتحكم فيه الدولة، ما تتحكمش فيه الفيفا. إذا كان بالفعل هذه هي تاع محابسية.